على الجميع الحذر، فطائرة ريال مدريد قد هبطت إلى مدريد. اهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من قناتكم فوتبوليستا. النهارده في حلقة ما قبل المعركة جايين نتكلم عن مباراة اتلتيكو مدريد بريال مدريد في المعركة الملحمية اللي هتجمعهم على ملعب المتروبوليتان. وبما ان حكم المباراة هيكون البولندي مارتشينياك، فهي مستر كامافينجا ركلة الجزاء تتصل هترد ولان مباراة الذهاب كانت من اسبوع بس، لان برضه قطبي مدريد سابوا لنا المباراة مفتوحة على مصراعيها، سابوا احتمالية صعود اي فريق للمرحلة المقبلة 50-50، ده لان النتيجة على ملعب السانتياغو انتهت بانتصار ريال مدريد 2-1. ما اقدرش اقول لك في المباراة اللي فاتت ان كان في فريق افضل من الثاني بمراحل، ولكن الحاجه الوحيده اللي اقدر اقول لك ان هي هتتغير الماتش ده ان اسلوب اتلتيكو مدريد هيكون مغاير تماما لماتش الذهاب. سيميوني في مباراه الذهاب كان متحفظ جدا جدا، ما كانش جاي اطلاقا بيلعب على المكسب وعامل اداء هجوم، كان هيكون اسعد انسان في العالم لو الماتش خلص بالتعادل مثلا. ولكن ولان اتلتيكو مدريد الموسم ده مختلف تماما وعنده عناصر هجوميه خارقه زي الفاريز، فلما بيقرر يهاجم في الماتش بيعمل اللي هو عايزه وبيسجل 100%. ما بين مباراه الذهاب والاياب كل فريق لعب ماتش. اتلتيكو مدريد بيخسر الصداره بعد خساره مذله قوي ضد ختافي، وريال مدريد بيركب فوقه بعد ما خلص على رايو فايكان. وانا افورت بصراحه لما قلت لك ان هو خلص على رايو فايكان، لان ريال مدريد الماتش اللي فات ما كانش احسن حاجه في الدنيا. مبابي في الماتش ده رجع لعادته المعتاده، ممكن اسجل هدف بس لما تديني 5 فرص، ما اديتنيش اعذرني. لكن في المباراه دي وفي الشهر اللي قبله حدث ما لم يكن في الحسبان، لما الاسطوره انشيلوتي قرر ان هو يستخدم عقله شويه ويلعب تشاوميني في مكان. المحصله النهائيه للشهر اللي فاتت ان تشاوميني افضل لاعب في ريال مدريد بالكامل، بيعمل مباريات عظيمه وخارقه. وده خلينا مع بعض نفتح باب نقاش مهم، مش انا الاعتزال في قمه عطائك ولا يا اسطوره، لان مباراه بكره هتكون على ملعب الواندا وهو ملعب مستعصي جدا على ريال مدريد. ولكن المره دي مش هيكون في الدوري الاسباني، المره دي هيكون في البطوله المحببه قوي لقلب ريال مدريد وهي دوري الابطال. ريال مدريد داخل المباراه بمعنويات اعلى، كانوا منتصر في اخر مباراتين لعبهم ليه، على عكس اتلتيكو مدريد اللي خسر اخر مباراتين. والزياده على كده كمان عوده الجوب بلينجهام بعد التوقف، دي حاجه هتخلي معنويات ريال مدريد في السماء. ولكن ما اخشى على جماهير ريال مدريد في هذه المباراه ان الجماهير الاسبانيه تلعب لعبتها المعتاده. عايز توقع ريال مدريد اضربه بفينيسيوس، وشي تنمر وشي وقاحه في ارضيه الملعب، قادره تخلي فينيسيوس يتعصب ويطلع كل لعيبه ريال مدريد من المود اصلا. الكلام ده احنا ما بنشوفوش بالقوه والعنف ده الا في الدوري الاسباني. مع جماهير الاتليتيكو نفسها شفناه كتير ضد فينيسيوس، فخلي فينيسيوس دكه عم انشيلوتي رودريجو هيقوم بالواجب. ويمكن لو رجعنا بالزمن اسبوع بس لورا، المباراه اتلتيكو مدريد تقريبا ما عملتش فيها غير فرصه واحده وما تعتبرش فرصه، سجلت هدف عالمي من الفاريز. فماذا بقى لو اتلتيكو ماسكه كوره وبتشكل خطر على ريال مدريد؟ ايه كم الاهداف والمعاناه اللي ممكن تعانيها ريال مدريد، خاصه وان اتلتيكو دي نفسها مسجله في برشلونه 4 اهداف على ملعب برشلونه. عارف يعني ايه بتسجل في برشلونه 4 اهداف في ماتش واحد؟ وبرشلونه اللي بكلمك عليها دي في اخر مباراتين جمعتهم بريال مدريد كانت المحصله 9-2. فده يدل ان اتلتيكو مدريد لما بتكون داخله المباراه وهدفها هو التسجيل تسجل بسهوله جدا وبتعمل في الماتش اللي هي عايزاه. ولكن من ناحيه ثانيه خلينا بقى نفتح النقاش على ريال مدريد، ان ممكن ماتش تكون احسن فريق في العالم، تيجي الماتش اللي بعده تلاقيها بتخسر في الدوري الاسباني بكل سهوله. ماتش تلاقي مبابي هو افضل لاعب في العالم وبيسجل بكل الطرق ضد السيتي، تيجي بعدها في الدوري الاسباني تلاقيه متقاعس جدا وقدام المرمى ومش قادر يعمل اي حاجه. لما اقول لك تذبذب المستوى اللي في ريال مدريد ده، انا مش بكلمك على ماتشات مختلفه، انت في نفس الماتش في شوطين مختلفين ممكن تشوف نسختين من ريال مدريد. ممكن لو رجعنا بكلاسيكو الدوري اللي فات يبقى ريال مدريد مسيطر على برشلونه بالطول والعرض وعمال يضيع فرص ما تضيعش، تيجي في الشوط الثاني تلاقي ان المحصله النهائيه 4-0 لبرشلونه. فهنا انت كمدريدي لازم تكون داخل المباراه دي وانت مقلق جدا، مش بس مقلق من المنافس بتاعك اللي هو اتلتيكو مدريد اللي هو بالمناسبه ضدك صعب جدا، لا تكون مقلق من فريقك نفسه. هو انا فريق النهارده هينزل في انهي حال؟ هو انا لعيبتي النهارده هتقدم لي انهي وش من اللي بتديهولي خلال الموسم؟ الوش السيء اللي بسببه خسرت سكورات كتير، ولا الوش العظيم اللي بسببه كسبت نتائج بكل سهوله؟ الثابت الوحيد عندك هو رودريجو، عيل سالك ما عندوش غير وش واحد. فانت داخل المباراه دي معول على 3 لعيبه، الاسطوره فالفيردي، العظيم اسينسيو، والساحر رودريجو. 3 لعيبه انت ضامن 100% ان هم يقدموا لك ماتش كويس. ال8 لعيبه التانيين انت ما عندكش بقى غير انك تدعي ان هم يكونوا في يومهم، لان ماتش زي اتلتيكو مدريد ده مش هيكون مستحمل انك تضيع هجمه، واللاعب اللي هيضيع هجمه ضد جماهير اتلتيكو مدريد ده مش هتحله. تضيع انفراد قدام المرمى معناها انك خرجت بره المباراه تمام. فخليني قبل ما انهي الحلقه اديكم توقعي للماتش ده، اقول لكم ان احساسي والله اعلى واعلم ان اتلتيكو مدريد هتتاهل على حساب ريال مدريد. الكومنتات موجوده تحت يا مال، تقدر تقول لي شايف المباراه دي رايحه على فين. وبس كده، اتمنى ان تكون حلقتنا البسيطه دي عجبتكم، ما تنساش انك تعمل سبسكرايب وتعمل لايك للفيديو ده عشان يظهر لناس غيرك. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد.